تكونوا بتعملوا لنا الاصول يا بنت عبد الله، بتعلمينا الاصول ها؟ صار ابوك الحين حبيبك اللي يفهمك، وامك هي اللي مو زينه صح ها؟ ابوك اللي ما درى عنك قوطي حليب ما يابلك وانت صغيره، ويايبت لي هذا يحامي عنك. خالتي عن الغلط، لا علي ولا على ابوي. ايش رايك تطقني طراقين بعد مو احسن؟ طقني طراقين يا ولد سعاده وابو وقت ريايل. لا هشام لا تروح، الله يخليك اخذي معك. لا هشام لا تروح، الله يخليك. والله لا دفنك، والله لا دفنك. يا حية يا رقطة يلي ربيتك واخرتها رحتي، اول وحدة قرصتيني انا. ما حرام عليك. روحي، لا انت بنتي ولا اعرفك، انا مو امك. بس ذكري يلا امشي صعدك فوق. ماني صعدة فوق، ماني صعدة فوق. خل تطلع برا البيت، شيلي اغراضك كلها، طلعي برا البيت. هدى انت مو بنتي ولا اعرفك. جيب اغراضها بسرعه بسرعه. طلعي برا، طلعي برا. لو تشوفينا شلون تهجمت علينا، عفستنا والله. ما كسرت خاطري غير شهد، كله قاعد تبكي بالسياره. شهد هالمسيكينه تقطع القلب، هذه مو ام، هذه ذيبه. ابوك صار له ساعه يهدي فيها، ما هي راضيه تهدى. الو، هلا فواز. يلا يلا كان يطالع. ايما فواز وصل، باخذ اغراض شهد. واي أدري يبغى أنك زعلانة وشايلة بقلبك علي وايد. أنا أشوف أن هذا هو الوقت المناسب اللي أفتح قلبي لك.